الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله أكبر. اللهم اغفر لحينا وميتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وذكرنا وأنثانا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تذلنا بعده. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وأكرم نزله ووسع مدخله وأسكنه بالماء والثلج والبرد ونجيه من الخطايا كما نجيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دار الخير من داره وأبدله خيرا من داره
من زوجه وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأدخله وعيده من فتنة القبر ومن عذاب النار وعيده من فتنة القبر ومن عذاب النار اللهم أنت ربها وأنت خلقتها وأنت هديتها إلى الإسلام وأنت قدست روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها جئنا شفاء فاغفر لها جئنا شفاء فاغفر لها جئنا شفاء فاغفر لها وارحمها إنك أنت الغفور الرحيم اللهم نفر قبره اللهم نفر قبره اللهم نفر قبره